هواك انت يمر ضيفك واشوف مالي لو شفته كبرنا. طبعا احبتي لفت انتباهي شيء صراحه برغم ما هو حزين هو مفرح. يعني هذا لي اثنين ازواج هذه اكتشفنا انه زوجته ضريره ما تشوف عمية. شوف الحب اللي بيناتهم وشوف التعامل اللطيف. طبعا شوف ما جاي يحسسها بالنقص والعوق اللي عندها وجاي يراعيها ويداريها. طبعا انا جاي اصوره من حتى لا نعرضهم للاحراج وجاي اصوره من ورا الكافيتيريا. طبعا شوف هو شلون يلبسها الحذاء يذكرني مرات ودجله يوميا مثل قلبي ومثل قلبه تلاقى صافي النية. هواك انت ورد اخضر يفوح بويفه وحنية من حبك غنايانا تعلمت اقول هذاك انت.